تقول شو وقت اشوفك محجبة؟ لك كيف؟ شو تقولين عليها؟ لا انا سالت شو وقت اشوفك محجبة؟ شنو انا جايتك بهواية بلقاءات انا خاله شال على راسي. السؤال اذا الجمهور بس تتحجبين كامل، تحجب كامل. تحجب كامل ها من اروح للحج. ها واذا ما اقول بعد ما امثل، من اقول بعد ما امثل. انت قدمتي الحج؟ لا تدري ليش؟ لا زال تمني. تدري ليش؟ لا ليش تمني؟ في سنة من السنوات اروح. بس ما اقدر اقول لك يا سنة. زين. حتى لا تجيبني لقاء اخر وتقول لي مو قلتي العام راح اروح. عبله كامل مثلت وهي محجبة. اسمعني. الفن التمثيل اقناع ومصداقيه. يطلع عندي ابن، اقنعيهم يطلع عندي زوج. اقول لك اطلع انا امايه وقاعدة بالبيت وانا محجبة. زين ولدها يعني الشغل اهم من الحجاب؟ زين ولدها ها؟ ما دام مو زين مو احنا نكمل عليك بس قلتي يعني الشغل اهم من الحجاب؟ اي.